دلوقتي انا عايز اعرف انت متأقلم ازاي مع الاكل التونسي؟ الاكل التونسي معروف قوي انه كله شطه احمر كده زي انا لابسه، بتعمل ايه؟ التعبات. نار ميه كتير، نار ميه مين؟ بص بيعملوا حاجه عندهم اسمها ملاوي. ملاوي ملاوي ايه؟ ايه ملاوي ده؟ فيها لحمه؟ لا امال ايه؟ لسه اللحمه جايه. اسمه بايه؟ ملاوي، عيش مرحرح. بس عندهم بقى بيعملوه بطريقه والهريسه بتاعتهم خلي بالك هي مش متعبه قوي، هو هتقعدك في الحمام من ساعتين ثلاث ساعات. ما ده اكيد. طب انت اتعلمت اكل مصري؟ اتعلمت اكل مصري؟ دي بقت شاطره والله ما شاء الله. علمتها انت حاجه؟ قولي لهم. علمتك الكفته؟ ايه بس غير مره البطاطس مكرونه بالايه؟ انتوا جوعتوني والله. بالوايت صوص بالجمبري. ايوه.